السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المشاهدين والمشاهدات الكرام، نتمنى من الله كلشي يكون بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة ان شاء الله باش ما تمنيتو. مبروك عليكم هاد العواشر، الله يدخل علينا وعليكم الصحة والسلامة وطول العمر باش ما تمنيتو. واللي عنده والديه الله يبارك ليه فيهم ويغفر لهم ويطول لهم ربي العمر، واللي ماتوا الله يرحمهم رحمة واسعة ويجعلهم من أهل الجنة إن شاء الله، ويجعل قبورهم من رياض الجنة إن شاء الله يا ربي. والله يرحم جميع المسلمين، والله يشافي جميع أمراض المسلمين، والله يسهل لنا وعليكم ما صعب، وكل واحد الله يخليه ما عز عليه ويلقاكم إن شاء الله. نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة طول العمر إن شاء الله يا ربي. بسم الله على بركة الله، نبداو الفيديو ديالنا على الصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. بسم الله على بركة الله، ندوزو لطريقة التحضير والمقادير وانتم معنا، خليكم معنا كما كتشاهدوا الفيديو ديالنا. نتمنى من الله تشاهدوا الفيديو حتى الاخر وديروا لنا j'aime، بارطاجيو الفيديو ديالنا مع ما عز عليكم. بطبيعة الحال الا كيعجبكم المحتوى ديال الفيديوهات ديالي، نتمنى من الله تدخلوا الفكرة الطبخ وتفرجوا مزيان وديروا لنا j'aime وتبارطاجيو، وهذه افضل منكم الصراحة ليس امرا. نتمنى من الله الا كيعجبكم المحتوى ديال الفيديوهات ديالي، هذه الصراحة كما قلت لكم كنلقى المشاهدة عندي ما عندي المشاهدة عفوا عندي قليله وال partage، ومازال اخوتي وخواتاتي كاع ما كملت السوايع، وكلنا كنسعاو باب الله وما تمشي غير فيما مشاك الله. ونتمنى من الله اخوتي وخواتاتي والميمات وخواتات اللي تفرجت في الفيديو، اخوتي عفوا من طبيعة الحال كاع المشاهدين والمشاهدات الغاليين المتتبعين العزاز الغاليين، ونتمنى من الله تبارطاجيو وجنجيمو ولا تخمموا. والصراحة راه كلنا كنسعاو باب الله، كل عقل كيحتاج عقل. الصراحة كما قلت لكم ما فيها باس، ديو غير رحمه الوالدين وديو غير الاجر. الله يسهل علينا وعليكم ما صعب، الله يغنينا ويعطينا ويعطيكم من عنده، ورزق هو الله، حتى واحد ما كيسعى لاخر، حنا كلنا كنسعاو باب الله وكل كيمشي غير فيما مشاه سيدي ربي. وهذا ما كان اخوتي وخواتاتي، نتمنى من الله ما تنساو اختكم، ما تنساو بنتكم واختكم من j'aime، ما تنساونيش ن partage. صراحة ما كرهتش نكمل سويعات اختي، والله العظيم كما قلت لكم هاد القناة راه 3 سنين هادي وانا دايرها والو، واخا هكاك ما طلعاتش، ما كنلقى المشاهدة وما كنلقاش ال partage. وشكرا لكم على المشاهدة، وشكرا لكم على الكلام الزوين اللي كتقولوا في حقي، والتعاليق ديالكم الصراحة اللي كتفرحني، اللي زوينة بحالكم. وهذا ما كان، شكرا لكم على المشاهدة. هذا هو الطاجين ديالنا، غادي نكملوا التحضيرات ديالو وغادي نردوه يطيب كما قلت لكم. التوابل العاديين، ومطيشه محكوكات، ثومه، الربيع، العصير الحامض، الدجاج راه مغسول مزيان ونقيت بالحامض والخل، كنشرملو بمطيشه محكوكه والبصله والثوم والربيع والعصير الحامض، شكون الخرقوم، البزار، القزبر حبوب. كنشرملو الصراحة هذه هي الطريقة ديالي، كيجي بنين كيجي رائع، غير صدقوني وجربوا الطريقة اللي عطيتكم، الصراحة راه غادي تعجبكم. والصراحة نتمنى من الله تجربوا وتردوا عليا في التعاليق ديالكم كيف جاتكم. الصراحة غير صدقوني، بالنسبة للبنات والوليدات المبتدئين، كلنا مبتدئين، الله يوفق الجميع، حتى واحد ما كيتزاد الصراحة معلم، وكل السيدة راه حادقه في دارها، وكل صراحة كل السيدة حادقه في دارها. غير هي الطريقة ديالي بغيت نشاركها معكم، هذا ما كان. نتمنى من الله نكون عند حسن الظن ديالكم، نتمنى من الله ما تنساوناش من j'aime وتبارطاجيو. صراحة كيجي رائع، يحط واحد الطاجين عفوا يا سلام، لا من البنه لا من المنظر، ما ان شاء الله صحي. وهذا ما كان اخوتي، شاركت معكم الغديوه ديالي بسيطة، نتمنى من الله تكون من الاعجاب ديالكم، وما تنساو اختكم، ما تنساو بنتكم، ما تنساو كما كنقولوا جارتكم. وشكرا لكم على المشاهدة. وهذا هو الطويجين ديالنا، غادي نردو يطيب، وتابعونا خليكم معنا تشوفوا نهاية الفيديو، تشوفوا النهاية ديال الفيديو ديالنا. وهذا هو الطاجين ديالنا تبارك الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك، اللهم يا ربي دوم علينا النعمة واحفظها من الزوال. وشكرا لكم على المشاهدة، خليت لكم لهنا وراحة البال الى الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا لكم.